عفوا عن المقاطعة مرة أخرى، سنعود لأنه الحدث يفرض نفسه. سنعود إلى المكالمة الهاتفية التي تربطنا على المباشر مع السيد يوسف قارة مدير المركب الرياضي الأولمبي محمد بودياف. السيد قارة، لو تحدثنا ماذا حدث بالضبط عشية اليوم في مباراة اتحاد الجزائر ومولودية الجزائر؟ شكرا. حوالي 10 دقائق قبل نهاية المقابلة ترى مدرج 13 ونيفو دنمارك انهيار تاع ان تخو د متر باغ 70 سنتيمتر، وين كانوا المناصرين كانوا يناصروا الفريق تاعهم، ويعني زون شوتي دونك سور اون هوتور ابوبري 12 متر، دونك لو كولوار سوف دونك يا سون بليسي، وبعد نقلهم الى المستشفى عاجلا. كان هناك واحد منهم كان مضرور في قمة الثانية بعد إجراء عملية أسف عن وفاة هذا المناصر. رحمة الله الفقير برحمته ورحمته به، صبر وسلوان، إنا لله وإنا إليه راجعون. ما بالنسبة الجرحى الآخرين هما يسون بخي اون شارج او نيفو دو لوبيتال، راهم سالمين. سيد يوسف قارة، هل يمكن أن نعرف أسباب هذا الانهيار؟ في الحد الساعة كان هناك ضغط كبير، كانوا المناصرين كانوا تما ils étaient en train de sauter donc tous en même temps, donc une partie, donc un trou a été un affaissement d'un trou à peu près d'un mètre par 70 cm. donc voilà هذا اللي. سيد يوسف قارة المدير العام المركب الرياضي أو الأولمبي محمد بودياف، شكرا جزيلا لك، وتحيات أو تعازينا الخالصة بالنسبة لأهالي هؤلاء الضحايا. وسنواصل مع